السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Bienvenue à notre chaîne Français Simple. Dans ce cours d'aujourd'hui, nous allons étudier les 4 différents types de phrases. درسنا اليوم سوف يكون حول les types de phrases أنواع الجمل. Alors, quels sont les types de phrases, les différents types de phrases؟ ما هي أنواع الجمل المختلفة؟ En français, il existe 4 types de phrases. في اللغة الفرنسية يوجد لدينا 4 أنواع من الجمل. Les types de phrases sont la phrase déclarative, الجملة التقريرية. La phrase exclamative, الجملة التعجبية. La phrase interrogative, الجملة الاستفهامية. وأخيرا la phrase impérative, الجملة الأمرية. سوف نرى النوع الأول la phrase déclarative, الجملة التقريرية. إذن la phrase déclarative permet de raconter ou donner une information, une opinion, une pensée, etc. إذن la phrase déclarative permet de raconter ou donner une information. إذن الجملة التقريرية كتعطينا أولا كتحكي لينا raconter ou donner une information أولا كتعطينا واحد المعلومة une opinion واحد الرأي محدد الرأي ديال شي شخص ما une pensée يعني فكرة في المخيلة ديال شي واحد etc. La phrase déclarative se termine toujours par un point. الجملة التقريرية تنتهي دائما بعلامة نقطة. نشوفوا لي زيكزامبل اللي عندنا. ليكزامبل الأول j'ai trouvé la solution des problèmes. وجدت الحل للمشكلة. كما كتلاحظوا كتسالي في نقطة وكتبدا بماجيسكيل. كما كتعرفوا لا فراز commence toujours par une majuscule et se termine toujours par un point, par un signe de ponctuation. La phrase déclarative كتسالي ديما بان point. l'exemple الثاني mon cahier est rouge. الدفتر ديالي اللون ديالو احمر. كما كتلاحظوا راه كتسالي بواحد بوين يعني كتعطينا غير انفورماسيون كتعطينا واحد المعلومه وصافي. je n'aime pas faire le ménage. ما عزيزش عليا ندير اشغال المنزل. لا احب القيام بالاشغال المنزليه. لو ميناج هو الشقه ديال الدار. ندوزو للنوع الثاني لا فراز اكسكلاماتيف او الجمله التعجبيه. لا فراز اكسكلاماتيف pour exprimer un sentiment يعني كتعبر على واحد الاحساس لا جوا هو الفرح لا كولير القلق او الغضب ليطونمون هي الدهشه لو ديغو الاشمئزاز. il finit par un point d'exclamation تنتهي بعلامة تعجب يعني من علامة ترقيم علامة تعجب. هذه هي لا فراز اكسكلاماتيف. نشوفوا لي زيكزامبل الأمثلة. المثال الأول كيل بون ماتش ما أجمل هذه المباراة. كما كتلاحظوا راه كتسالي بوين ديكسكلاماسيون. ليكزامبل الثاني كيل درول ديستوار هذه الحكاية مضحكة. يعني عندنا واحد بوين ديكسكلاماسيون هنا. كو سو طابلو اي بون هذه اللوحة رائعة. إذا سالينا من لا فراز اكسكلاماتيف ندوزو لا فراز انتيروغاتيف هو النوع الثالث. لا فراز انتيروغاتيف هي الجملة الاستفهامية. لا فراز انتيروغاتيف permet de poser une question. إذا الجملة الاستفهامية تسمح بطرح السؤال. أليكري يعني في الكتابة il finit par un point d'interrogation يعني في الكتابة كتسالي بواحد علامة ترقيم اللي هي علامة استفهام. يعني في الكتابة الجملة الاستفهامية تنتهي بعلامة استفهام. الأورال في التواصل أو في الشفوي la phrase interrogative se prononce avec une voix montante. يعني في التواصل أو في الشفوي الجملة الاستفهامية se prononce كتنطق بواحد صوت تصاعدي يعني غادي كيطلع. يعني ملي كنسول واحد السؤال الصوت ديالنا كيبقى غادي تصاعديا تدريجيا يعني غادي كيتصاعد.
il peut commencer alors par un mot interrogatif يعني ممكن يكون بادي بواحد un mot interrogatif يعني واحد الكلمة استفهامية كون مثل كي من que ماذا quand متى comment كيف où أين pourquoi لماذا combien كم إلى آخره. يوجد العديد من الكلمات الاستفهامية. par exemple comment tu t'appelles comment t'appelles-tu ما هو اسمك. il peut être introduit par la formule est-ce que ممكن تكون مسبوقة بعد لا فورميل اسكو. اسكو tu as été sage هل كنت حكيما. كما كتلاحظوا ممكن يكون مسبوق بواحد لامو انتروغاتيف واحد الكلمة استفهامية او لا بهاد لا فورميل اسكو. هل كنت اسكو هي هل كنت هل كنت حكيما. اسكو tu as été sage. il peut être marqué par une simple inversion du sujet يعني ممكن تكون فيها l'inversion du sujet. l'inversion du sujet هي من كيكون مثلا كيكون عندنا في لافراز عاديه sujet verbe ولكن l'inversion du sujet كنقلبوها كيولي لو فيرب عاد لو sujet. كما كتلاحظوا est-il français هل هو فرنسي. كما كتلاحظوا لو فيرب être هو الاول عاد درنا l'inversion du sujet عاد درنا السوجي درنا بيناتهم واحد تيري. est-il français يعني الا درنا l'inversion du sujet راه كتكون عندنا لا فراز انتروغاتيف. نشوفوا لي زيكزامبل اللي عندنا الامثله. qui est ce monsieur qui est ce monsieur من هذا الشخص او من هذا الرجل. est-ce qu'il fait beau هل الجو رائع او هل الجو جميل. اذا ندوزو النوع الرابع لا فراز امبيراتيف او انجونكتيف. لا فراز امبيراتيف هي الجمله الامريه عندها اسم اخر هي لا فراز انجونكتيف هادوما بجوجهم نفس الاسم. il sert à exprimer un ordre une interdiction ou un conseil يعني كتصلاح كنعبروا على واحد ان اوردر هو واحد الامر une interdiction هو واحد المنع كنمنعو شي حاجه و ان conseil واحد النصيحه او لا شي نصيحه مثلا son intonation est descendante يعني الصوت ديالها غادي كينخفض صوتها منخفض يعني غادي كينخفض يعني كيبدا بواحد الصوت مرتفع كيبقى غادي تدريجيا وكينخفض. et se termine par un point ou un point d'exclamation يعني كتسالي لا فراز امبيراتيف بواحد بوين او لا ان بوين ديكسكلاماسيون علامه تعجب يعني تقدر تلقاوها كتسالي بواحد النقطه او لا علامه تعجب. نشوفوا لي زيكزامبل امثله. partez en vacances le plus tôt possible يعني اخرجوا او لا اذهبوا الى العطله في اقرب وقت ممكن. partez le verbe conjugué في لامبيراتيف راه مصرف في لامبيراتيف. partez le verbe partir يعني خرج او لا غادر. en vacances يعني في عطله يعني سيروا للعطله le plus tôt possible في اقرب وقت ممكن يعني سيروا من دابا. il n'y a pas de sujet ما عندناش لو sujet car le verbe est à l'impératif. كما كتلاحظوا le verbe à l'impératif ما كيكونش عنده لو sujet. il n'y a pas de sujet car le verbe est à l'impératif présent. ما عندناش هنا لو sujet لحقاش عندنا لو verbe conjugué في l'impératif. l'exemple الثاني écoute bien cette leçon اسمع جيدا هذا الدرس. le verbe في l'impératif كيسالي بان بوين. l'exemple الثالث arrête de jouer au ballon dans la rue توقف عن اللعب في الأزقة أو لا في الشارع. كما كتلاحظوا هنا لي فيرب مصرفين في لامبيراتيف هاد الجوج الاولين كيساليو بان بوين. تروازيام اكزومبل كيسالي بان بوين ديكسكلاماسيون علامه تعجب. حتى لهنا كيكون انتهى الدرس. المزيد من التمارين غادي تلقاو رابط الدروس في خانه الوصف اسفل الفيديو. الا عندكم شي تساؤل او لا اي اقتراح حطوه في التعليق وغادي نجاوب كلشي ان شاء الله. وحظ موفق للجميع. بون شونس.